الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، dear students, today we learn the name of the colors in Arabic. Colors الألوان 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 the plural of the lawn. أبيض أبيض white. أحمر أحمر red. أخضر أخضر green. أرجواني أرجواني purple. أزرق أزرق blue. أسود أسود black. جزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء.